ندوز هذا الماتش يكون top. السلام عليكم اخواني البركاكه، كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير. صراحة شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو، وسمحوا لي على هاد التعطيلات اللي تعطلت عليكم. وبلا ما نزيد نطول عليكم نبداو الفيديو. هكا رؤيا، هكا انا. لا، بلاش بلاش، غير. لا، عطينا انت هاك 400 ديالك، عطينا عطيني عطيني انت. عرفتي بحال هاد النوع وما يدير الخير ما يخلي اللي يديروه صاحبي. وهذا بعدا في الاول عطاهم 20 درهم، ترى كاين اللي تعطيك درهم اصاحبي تيوليك لا لا، بلا ما تزيدهم صافي، راه عطيتهم التهليط فيهم صافي، زعما راه قمة التهلو هذاك، حتى ديك درهم زيدها فيك. هانتوما الدراري، علاش كنقول لكم ديما فين ما تكونوا غاديين في جنب الطريق او تشوفوا بحال هكا في جنب الطريق ولا شي لعيبه. هانتوما انا، هانتوما ها هي، شوف فين مخشيه رزقي يا خويا رزقي، سبحان الله. ناري تفو، جاب الله لقيتها كاغير تفو، تخيلت ليا والله الا تخيلت ليا، بقى فيا الحال. وسبحان الله، هادي راه ديما تتوقع لينا اصاحبي، والاغلبيه فينا تتصيدهم ديك السيك سكوتش، هذيك الغلافه تكون دايرة على القرعة ديال الماء بحال سيدي علي وسيدي حرازم. يصحاب لنا شي 4000 ريال، تنقول الله تيسرات، حتى كتصدم باللي راه سكوتش هادي. ما فهم والو صح. والسيد ما فهم والو اصاحبي، تضرب واحد هنا تيخرج الى الاخر من هنا، ما فهم والو في ولا قاضي غير ديك لا رجع اللور بيهرب. سلام، انا هي اللي ضربتك الصباح بالطوموبيل، كيف بقيتي اخويا شوية؟ اختي، نقول لك واحد الحاجه، مشي مشي تعلم تسوق، مشي. واخويا انا كلاكسونيت عليك باش تبعد، mais la faute ديالك. واختي، كيفاش بغيتيني نبعد وانا جالس في القهوة؟ راه غير فهمتيها غلط اخويا وصافي، ترى شافتك في القهوة وبدوز تسلم عليك وصافي، ماك تقلقتي. واش شحال خايب يوقع لك بحال هكا، تكون انت مقهوي ما عرفتش تسون في شي ماتش ولا في التليفون، تشوف شي طوموبيل جاية قاصدك اصاحبي، ديرها خاص يحيدوا لها ال permis ويمنعوها تركب في اي مواصلات نقل. هذه قبل ما نكملوا التبركيكه ديالنا ناخذوا هاد الاستراحة النشاطيه وغنائيه وترفيهيه مع هاد الفنان. ترى تبارك الله تيدور ديك الجفناطي بحال تيدور شي ورقة صح، ما عرفتش نمدحوه هو ولا نمدح داك مول الغياطه، ناري سوفل عنده وما عند بنزيما صح. المهم ما علينا، نكمل الفيديو ديالنا. السلام الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد. خونا مبروك عواشركم. غندير صدقه ديالي حلوة اخوان بومبوها. دير الخير وتبعو، لا، دير الخير وجمعو. صدق على صحابو، صدقت على راسو. حتى راه في السما صاحبي تيشوف امتى تنزل باش يجمع معاهم حتى هو. والله ما يمكن اصاحبي، اش داكم تما صاحبي؟ شفتوا البحر هايج وطالعين تما، ماكم على حالتكم. غير ديك السيدة مسكينه مشى لها غادي مطيو، لا لا طيحه طاح حتى هي، وهاد الطيحه والتمرميده اللي تمرمدوا غادي يبقاو عاقلين على حياتهم كلها. لا قلب. شنو هو هذا؟ تعاود شنو؟ خريطة مريضة ديال شنو هي بوغرير. اي قلع الحسين قلع. اول مرة بغيت نشوف فلو سخفانه صح، تقدر تسمي عليه اي سميه تجي معاه الا فلو ما تقدرش تجي معاه. هذا هو المعنى الحرفي ديال بيت شاجر، هو هذا وصاحبي. او قلت لك عندهم الجينة ديال الفراعنة صاحبي. او ترى منقل الشجرة صاحبي من الجذور ديالها جبدهم معاها. الصحة والراحة خويا احمد تادله، الله يسخر الامور. الصحة والراحة، هذا هو ال vitesse. الصحة والراحة خيمو. الله يسخر لك اخويا نور الدين، الله يسهل عليك. الله يسخر لك، عارف شوية اخويا، الله يسخر، اللهم يسر. ها حيد ال pique اخويا، حيد، سير اخويا سير، اللهم يسر، طريق السلامة. محمد الصحة والراحة، الله مبارك، الله يسخر. حيد ال pique اخويا محمد، الله يسخر لك. الله يسر لكم اخويا، طريق السلامة اخويا. الراحة ولاد مبارك، الله يسخر لك، الله يجيب لك تيسير لك اخويا، سير طريق السلامة، سير، اللهم يسر. الراحة اخويا عثمان بني ملال، الصحة والراحة اخويا مروان، جا عندنا من مراكش، الله يسر لك اخويا. الصحة والراحة اخويا سعيد، ولاد مبارك، الله جواد، الصحة والراحة اخوبه، الله يسخر لك اخويا جواد، طريق السلامة، اللهم يسر. الله يهدي شي تا هو اللي عندهم مساكن اصاحبي، موطور ما قد يزيد بها صاحبي، هو يلاه شاري. بين نقول لهم مساك الله يوصلهم على خير، الله يوصلهم على خير. واحد كتب لي في التعليق قال لي طمنونا على داك الراجل الثاني اللي ساق الموطور، باين هذاك زبله. سير زنجة شو صاحبك شو يدير بحال الحوته؟ ما قلت والو انا. انت ما تدوي، سكوت. عزل ليك مسكين صاحبو صاحبي، قال لي مالي انا. خوتي دعيو معايا ان ناكل طاكوس وخايف ما عارف داكشي كيفاش غيدوي. الحمد لله يا اخوان، واحد فينا فرحات، ولكن التعليقات اقسم بالله الى الهربه. حاول تشد من التحت راه يقدر يخرجوا لك les sauces من التحت لا قدر الله. قال لي واه كيفاش حتى تاخدتي هاد الخطوة؟ ماشي ضروري تاكلو في نفس النهار، تقدر تخلي حتى تكون مرتاح وتبدا معاه غير بشوية حتى تولفو. والله هذا لا بزاف خويا، ديما كالرميد ما تعرف الوقت غنجي. غادي ننصحك بصلاة الاستخارة، كل غير نص وخرج زعما راه خويا ديما شي شوية الخبز دوز به. عرفتي واحد زودها كتقول سؤال زودها، ممكن اخويا تالف لينا كتاب كيفاش قدرتي تاخذ هاد الخطوة في حياتك. ولا حسن السترة اخي، كل مضي وقال معوذتين وتوكل على الله، ما تنساش تقبيل راس الوالدة قبل ما تخرج باش تيسر الامور بالتوفيق. شوف حوت ناس مزيان الليلة اللي قبل ودوش بالماء بارد قبل، وخذ لك شي 5 دراهم الزبيب باش تركز، وان شاء الله يكون غير الخير. الله يوصلنا لهذا المقام. وبعد حتى واحد ما بخل عليا بالنصائح، كلشي نصحو، كلشي وراه كيفاش يتعامل مع هذا الموقف هذا الرائع. انا ضحكني هذاك اللي دار راسو تيهضر في التليفون وما هضر مع حتى واحد باش يسلك راسو وصافي. الاخرين شافو التاعيه ويقولوا بلاش نمشيو نضربوها نصوص ودي يحسن لنا هاد الشو هادي. مهدي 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 نوض تبول، نوض تبول. صافي. يلا عندك ترجع تنعس. ايوا نوض مهدي. انت عاد قول لي. يومين وما مشيتش للطواليت، مشيت تشرب ولا صاحبي مشيت تزقنا سداري بالبالات. انا اللي بغا كيسمعش. نوض قلت لك تقول حسك. انت تبرك لك الليلة قبل ما تشربش اتاي، ما تكثرش اتاي، راه غتبول انت تتشوه وانت ما عمرك بلتي اصلا. يا ودي نحيدها من فمي ونعطيها لولادي يا ودي، ومع ذلك غادي يقطعوا القرعة وغادي يشربوها عاد ضد فيك. انتوما بجوج دايزين ما اظن ياك؟ جوجكم دايزين. بغينا ندوز هاد الماتش يكون top. هادشي عا قال لهم بغينا الماتش يدوز top ويدوز مزيان، وترى العجاجه نوضوها يا ربي السلامة. هذا هو اقل ماتش تلعبوه انا وصحابي فاش نكونوا لاعبين على درهم، هذا هو اقل ماتش. الخوت هذا ما كان فات التبركيكه، نتمنى الفيديو يكون عجبكم وما تنسوناش بواحد ال like و abonner، وهذا ما كان، الله يعاون.